خاف غيري، خاف غيري، خاف ذني لاقين طابعين. البلوجر العراقي الشهير بسمسم المتحول جنسيا إثر طعن مجهولين له في مدينة الديوانية أمس. وطلع ارتباكك، خوفك موازاك، وطلع كم ونقلت وسائل إعلام عراقية عن مصدر أمني كبير بوزارة الداخلية هسه لو أن مسويني المدعو الدلو سمسم حتى لو هذا حلو، قد توفي لو مسويني إثر عدة العذراء، طعنات قد طعن بها لو مسويني مما أدى القوس إلى راضية مقتله في القوس الحال. الميزان ماكو. برجي الله مطيح خطية، حتى النسوة هاي تكتبي والله ادري يما، ادري حبيبتي، ادري يما برجي اني برجك حاب، والله فد حظ اسود عليه، حظ اكشر علي. هاي اليوم اني المفروض كان اني نايمة بالبحر مصلخة ودادعي لك بالخير والامان والاستقرار والعافية. هاي ثاني مرة الطيارة، هاي اني من اريد اسافر لازم خالة امة محمد كلها تعرف شلون بلال الحبشة من اذن لازم انا اطلع، راح اسافر.